سلام البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة. كما راكم تشوفوا البنات، اليوم غادي ندير لكم جولة في la foire تاع غليزان. كما راكم تشوفوا البارح كانت النهار شباب، كانت الشمس، كانت ماشي اليوم في الحق خرجت البارح. شوفوا كان نهار شباب وكاع. قالت لي ما علاه ما نخرجش نروحوا la foire، كاش ما باتشي للدراري ولا تشي لروحك ولا حاجة ولا تشي صوالح للدار ولا حاجة كاش ما خاصك، ومنها ندورو ومنها نشوفوا واش كاين جديد. قلت لها OK. وثاني كانت شوية مغمومه وقاعدة تحوس تروح تمشى تكسل كرعيها شوية، مع اللي هي مضراره من رجليها و تسمى روماتيزم وكاع، دايما قاعدة يفضل كاع ما تخرجش بزاف. هيا قلت لها خلاص هيا نخرجوا. كيما كنتو تشوفوا هنايا بعد ما دخلنا في الدخلة الاولى، شفت عند الباب تلقاو هذاك اللي يبيع الحوايج تاع الدراري. هيا في الحق شريت لولدي راسي، شريت له bonnet، كان خاصة bonnet تاع برد. هيا وبغيت نشري له هذه الفيستا البومباز، بصح شوية ما عجبتنيش، parce que علاه راني شايفه في واحد الجهة واحدة اخرى فيستا شاب عليها ونفس السومه، parce que قال لي 250 ولا 260 هكا. ايه ولقيت في واحد الحانوت ثاني في البلاد فاني واحد الفيستا 250 بصح شابه بالقلمون هكا تاع الريش وكاع، وثاني ماهيش بومبيز شغل تحسبوها كي تشوفوا ذي اليوم ان شاء الله غادي نشريها له وتشوفوها شابه بزاف خير من هذه البومبز، ما عجبتنيش بزاف هذه. هيا قلت هذيك هي نصور لكم وندير لكم دوره هكا خفيفة، كاين اللي ماهيش تخرج، كاين اللي ماهيش تشوف، كاين اللي مازال ما تروح كاع la foire تشوف شي كاين جديد. هذيك هي قلت نصور لكم وشوفوا جديد اللي كاين في la foire. وعجبني ثاني هذاك ال ensemble اللي كنت نشوف فيه دروك هكا شغل جاية عندها واحد الجاكيطه كيما هكا فاني كالبومبز هذه، شوف شابه بزاف، فاني عجبتني مليحة لولدي جاتني شوية كبيرة. قال لي ديري 150 ماهيش غالية بزاف. وكاين هذو صوالح les grannières وكاع اللي يجوا يتلبسوا من تحت. هيا بصح انا شريت له البارح، ما نكذبش عليكم، شريت له à part bonnet لولدي راسيم. وهنايا البنات فاني جيت من جهة القش النيلو بواسين السلل اللي تبغوهم. هذيك الاولى اللي كبتها، هذيك اللي مثلا ديكوري بهم تاع الكاطو كاع هكا، كي تبغوا ديروا شي couleur ولا حاجة باش ما تضروش توسخوا في البلاوات وكاع، هذيك هي spéciale ليها. وهنا كانوا خاصيني بواسين تاع النيلو، فاني شريت 3، وكانت خاصتني فاني هادي اللي نقطر فيها فاكهة سلاطه اي حاجة. مهم فاني نشوفوا كي شابين، كاين كامل les couleurs. انا عجبتني هذيك الجاية كال rose، وكاين فاني هذه، فاني عجبتني هذه الرابيز. شوفوا كي شابه البنات، منها ترابو منها يهود les drapeaux يهود الداخل، راكم فاهمين، بلا ما ديروا طبسي ولا حاجة. فاني عجبتني بزاف، جاب لي ربي دير 20000، ايه قال لي 20000. وهذه normalement انا ما سقسيتهاش، بصح بانت لي تاع ال fraise، والله ما على بالي ولا في حاجة واحدة اخرى، قولوا لي البنات، اول مرة انا نشوفها ما نكذبش عليكم. هذوك تاع البيض راكم شايفينهم. ومن بعد جيت هنايا من جهة راكم عارفين صوالح الحديد كيما نقولوا مقالي وطواجين وصوالح، شوفوا كي شابين. هذيك دير 190، والاخرى هذيك تاع البيض وكاع ديري 40000. وانا اللي عجبوني البنات هادو البلاوات تاع الزجاج، شوفوا كي شابين بزاف البنات. كاين تاع 70 وكاين 75 وكاع هادو فاني 70. انا خاصني هذا البنات اللي جاي كيما هكا تاع كيما نقولوا تاع كيك وكاع، وخاصني كيما هكا بصح ماشي في ال ovale، راني باغية مربع ولا مستطيل. وخاصني هادو تاع les quiches وكاع فاني ما عنديش، راني باغية نشري منهم كاع واحد واحد. بصح انا كي خرجت ما كنتش رافده معايا الدراهم، تسما كنت رافده حاجة قليله، تسما شريتي صوالح النيلو صار. وهذه البنات قعدت نشوف فيها ونقول لكم البنات تاع البراج تاع مبرجه. وهذوك فاني تاع اللي مسكوت، وفاني اللي تبغي دير لامونه، كل واحد ماشي لامونه madeleine ايه. وهذوك الفاني تاع les cakes وكاع، شوفوا البنات عندكم ما تلقاو. هذو فاني تاع السوفلي، هذا تاع المقروط، طوابع فاني طوابع منهم وليهم. شوفي اختاري وصاي، هذا مكان ولا اللي تسحقيها تلقاها هنا في la foire. انا تعجبني الحاجة هنا في la foire خير من طراباندو، خير من السوق برا، parce que علاه اللي تحوسي عليها تصيبيها تما داخل في la foire. وفاني تختاري على غرضك وتشوفي على غرضك. انا عجبوني هادو قتلوني البنات، شوفوا كي شابين ياو بيهم بالبلع تاعهم. اما قعدت تشوفيهم ولا تقولي هذه مليحة الصدقة هكا برا نخرجوها تعمريها، قالت لي طعام وصوالح وكا، قالت لي وتبلي ليها وتخرجيها. فاني عجبتها ماتت عليها. وكاين من الصغيرة للكبيره البنات، ايوا عجبوها فاني هادو السلل، شوفوا كي شابين. بصح البنات ما سقسيتش كامل les prix، parce que علاه كان كاتب شغل كاتب، بصح شي انا ما عقلتش، ما نكذبش عليكم ما عقلتش على ال prix تاعهم. شوفوا كاين تاع الخبز، هادو سلل تاع الخبز بصح شوفوا الصوالح في la foire شابين بزاف، راكم فاهمين، شابين. انا عجبوني ما نكذبش عليكم. ايا فين يعجبوني هذو البلارات فين تاع الزيت، كاين من الكبيرة للصغيره، كاينه وحده دير 60 وحده 50 وحده 70، شغل من الكبيرة للصغيره حسب السومه تاعها. وكاين كيما هكا فاني هذو les bols تاع القهوة راني ميته عليهم البنات، شابين بزاف. ايا ما عجبتها هذه قالت لي هذه شابه، هيا قلت لها بتشريها. هي الخطرة الاولى كي قريت انا حسبتها 25، قلت لها 25، هيا ما قالت لي لا نديها شابه عجبتني. هيا كي رحت بخلص قال لي 250 قلت لها قلت 250 قالت لي الله لا، قالت لي ما نشري ابدا، قالت لي اصلا غالية بزاف. ايا وفاني هذو عجبوني البنات، شوفي شابين ملاح ال tisane، ملاح القهوة، ملاح. بصح انا عجبوني فاش ما نكذبش عليكم، عجبتني وحده تجي شغل طويلة وكبيره، شغل عجبتني زعما ندير فيها الماء لمن لولدي راسي، زعما هكا كي نبغي نخرج انا وياه كاش بلاصة ولا شغل نسخن لها فيها الماء ونديها في يدي، شغل خفيفة، هذيك اللي عجبتني. وفاني manches غاليين بزاف. وشوفوا فاني هنايا كان service زعما تاع طباصه صوالح، زعما انواع كيما هكا الحمايات اللي قلت لك عليهم، زعما الترموسات. وكاين هنا من هذه الجهة، هذه الجهة كاع دايرين فيها الطوابع ودوك المغارف والخدامه الفراشيط، هادو هما الصوالح اللي كاين منا. الطواجين هرمينا كاين انواع واشكال الطواجين و les couleurs كامل، في ال gris، في ال noir، في ال grenat، في البيج، كاع انواع واشكال. وهنايا فين هادو الطابيات فين شابين البنات، كاين les napperons الاخرين، les napperons تاع الطوابل دوك تاع النيلو، الطوابل تاع الكراسة وكاع. وهي كانت خاصتني هذه فاني وحده، هي فاني قلت لما قلت لها فكريني parce que علاه انا وليت نشوف ونروح ندور، قلت لها كي نبغي نشري سما نشري ونخرج، ماشي نشري ونضلي رابده. وهنا هذه فاني عجبتني الطابله بالكرسي، هذو مليح للدراري اللي يكونوا يقراو زعما في الدار، ما تكونش عندهم هكا طابله ولا تبغي ديريها لهم كالبيرو هكا في الدار، مليحة لهم تاني. اي بنتي فم ركبت بغات تشوف زعما الكرسي وكاع عجبها. ايوا عجبوني تاني هذو les vases تاع الورد شابين البنات. هذو البنات اكثرية راهم يشروهم ويديروهم في الكوزينة، بالك شفتوهم، راكم فاهمين البنات. شوفوا كي شابين، انا عجبوني بزاف. ايوا عجبوني تاني هادو الكوادر يديروا غير 25,000 هادوك les vases. ايوا عجبوني هادو الكوادر يجوا ثلاثة مع بعضهم، ما على باليش وين يديروهم، حسيت في ال cour ولا يديروهم في الصاله، والله ما على بالي، ما سقسيتوش اصلا. ايوا من بعد دخلت لهنا للبنات للحانوت تاع الديكور تاع الهدايا، تاع اللي تبغي دير cadeau لراجلها لصاحبتها، المهم وحده تكون مهم وحده تكون دايرة عندها الخاتم ولا حاجة تبغي دير لها cadeau، ولا واحد لخطيبته ولا تبغوا، المهم الهدايا هنايا تدخلوا عنده يخدم لكم اللي بغيتوها. اما عجبوها هادو طوابل تاع ال coin تحطوا فيهم كما نقولوا حنا vase تاع ورد، ولا تحطوا فيكم زعما l'appareil تاع ال fixe ولا اي حاجة. وهادو البنات normalement يديروهم في الشنابر، يديروا فيهم les pinceaux ما على باليش انا تاع الماكياج وكاع. وعجبوني هادو المخادو الصغار، ما على باليش كيفاش يقولوهم، المهم عجبوني بزاف. قال لي sur commande وبالاسم، زعما كاين على حساب يدير لك تصويرتك، يدير لك اسمك اللي بغيتيها. مثلا فاني وحده ومن تتزوج فاني تبغي دير اسم راجلها واسمها، تاع رمضان كيما كنت تشوفوا، تاع الدراري صغار مثلا عندهم الشنابر فاني تبغوا تزوقوا لهم الشنابر تاعهم. وكاين هذوك الكحلين اللي بالاصفر من الفوق، هذوك normalement تاع الصالون كيما نقولوا حنا تاع فوتايات وكاع، تزوقوا بهم هكا les coins وكاع. كاين هذو les nounours، وكاين هذو اللي قلت لكم عليهم تاع المكياج. ومن ذي الجهة غير المصاحف وال support تاع المصحف ومع الصلايه السبحة، مثلا تبغوا تدوهم cadeau ولا. وهذو تاع الطابله تاع الشمع يزوقوا بهم طوابل ولا اي حاجة، هذو كاع تاع الشمع اللي تشوفيهم منا. شوفوا شابين البنات تسمحوا لي شركت. ايا وهنايا البنات فاني هذو عجبوني، هذو les bols هذو اللي يجوا هكا بلاصاهم ولا ما على باليش. وكاين هادو شوف تحسبوهم sac هو bol، كي شابين هادو عجبوني تاني. هادو الترموس هادو الصغار tisane ولا ما على باليش، المهم انا بغيتها الماء لولدي ما نكذبش عليكم. ايوا عجبوني هادو les bols، قال لك نخدم لك كيما تبغي، زعما تبغي يخدم لك تاع عرسك كيما كتشوفوا، تبغي يخدم لك الصورة تاع ولدك ولا بنتك، تبغي يخدم لك الصورة تاع راجلك كنتيا وياه، على حسب ما تبغي نتيا. كاين تاع 60 normalement، كاين تاع 50 normalement، تاع 60 50، parce que ما سقسيتش كامل les prix. المهم التالي اذا كنصور لكم la page تاعو تاع الفيسبوك وكاع، زعما اللي تبغي تدخل وتشوف عنده كيفاش يخدم الهدايا. كيما هادو صورت لكم mais مقتطفات وصافي. كيما هنايا هادو اللي يخدم بهم الهدايا، هادو كيما هكا تاع الورد وما على باليش انا، ويدير لكم فيها الشوكولا والهديه اللي تبغي تشريها ثاني من عنده يديرها لكم، ولا نتوما تشروها وتجيبوها له هو يخدم لكم ثاني. شوفوا كوادرك شابين. اي مناسبة تقدروا تشوفوا. هذه هي بوتيك، نسيت اسمها، المهم اني كاتبتها منير، بوتيك منير. هذه هي، كي تكتبوا بوتيك منير يخرج لكم، وكاين ال numéro تاعه ثاني فما راه مكتوب، اللي تبغي تشوفه ثاني ترجعي للفيديو وتشوف. تدخلوا للصفحه تاعه راكم تلقاو كامل les modèles تاع الهدايا اللي خدمهم، راهم قال لي مصور تما كلش، يعني les vidéos وصور وكلش. انا في الحق مازال ما دخلتش، راني نخبر فيكم تدخلوا شوفوا. هيا ولهنا جينا من جهة الفراش، ما تموت على الفراش ما نكذبش عليكم تموت على الفراش. ثاني هذوك اللي كانت توري لي فيهم، هذوك تاع الغلافه تاع الكراسة تاع الطابله تاع المهم تاع الكراسة هذوك وكاع، ثاني بغات تشري منهم، قالت لي فاني داك نجي نشري منهم، شري لما كنشري هذا الدراهم، قلت لها حتى الغدوه عطيني وانا نروح نشري لك normal. هيا منا فاني دي الجهة تاع les sorties تبا وكاع راهم عاجبيني انا هذو البنات. ومنا راكم تشوفوا فاني من جهة ان هذو عجبوني البنات، شغل تكوفري به الماطله تاعك. قال لي تقيسي عليه الماء الاخر ما حاجة ما تفوتش، زعما مليح عجبني. وفاني الماطله تاعك باش ما توسخش تاني، انا هذاك فاني عجبني بزاف. بصح شي على ال prix والله انا نسيت البنات، سمحوا لي. هادو فاني راهم السنة هادو خرجوا بزاف، هادو تاع المخاد بهم بالدراوات تاعهم، سقسيتهم قال لي كاين تاع 180 وكاين تاع 100 100 ما عجبونيش، جايين شغل مدرحين شوية. بصح 180 شابين بزاف، تقدري تشري واحدة تغلفي فيها الماطله تاعك وواحدة تغطي بها وتجي زوج مخاد شابين. وكاين كاع les couleurs، في ال rose في ال gris في ال marron، يعني كامل les couleurs. ويدفوا دروك الشتا كيما يقول لك ولد اختي، نبغي الكوفرطه اللي تكون حنينه. المهم كيما كنتو تشوفوا لهنايا فاني هادو لهنايا من جهة les زور، هنا الفوطات السرابيت، هنا من جهة اللي من هي فاني كامل les زور من تما. داك تشوفوني صورت لكم les زور، صورت ستورا، صورت كيما هنا فاني les زور هادو تاع الكوزينة، فاني ما عجبوها راهي تشوف فيهم وتعاود. ايا قلت لها حلي خلي البنات يشوف، داك تحل لكم فاني هذا. شوفوا جاي هنايا كاين في ال marron في ال vert، فاني كاين les couleurs بزاف البنات، زعما على حساب الكوزينة تاعك تقدري تشري. هنا بالمتر normalement والله ما على بالي. هادو ما عجبوها بزاف بزاف، قالت لي هادو عجبوني بزاف، بصح شايله ما ماهيش باغية تديهم في البيج، اي باغية تديهم في ال grenat على حساب التفريشه تاعها تاع الصاله. هادو البيج تبغوا تدوهم بالليزر تاعهم وال motif، وهو قال لي كلش كلش قال لي 700، بصح لا بغيتو تدو هادو ما على باليش كي يقولوا لهم سطوره ولا ما على باليش. المهم هادوك البيج تبغوا تدوهم وحدهم، كاين في ال grenat، كاين تاع les mouchetés، كاين داك تشوفوهم راني صورتهم كامل، يديروا 300 وحدهم. بصح نتوما الا بغيتو تزيدوا les زار وتزيدوا هذاك الاكسسوارات تاعهم وكاع، باينة بلي طيح لكم 700. بصح ما باغي تشري وحدهم هذوك البيج، بصح باغي تشريهم في la couleur في ال grenat، راكم فاهمين البنات؟ في ال grenat ما عاجبينها، خاطش التفريشه تاعها تاع صالتها grenat، قالت لي نشريهم وذاك نروح نصور لكم كامل انواع تاع ال grenat. سكتي ميرا. ايوا هنا فاني les زورج من جهة les زورج هادو الرقاق كيما كتشوفوا، فاني انواع واشكال والوان، كاين زعما كي اللي تبغيه اللي يختاره قلبك تشريه. فاني شابين هذوك المخاط، فاني بكيتليني البنات، ما على باليش كيقولوا لهم والله ما على بالي. هادو فاني الاكسسوارات تاع les زار شابين، هادو فاني les زور انا عجبوني، فاني les زور شابين بزاف كيما انا داري خاصها 100 حاجة. هادو فاني ما عجبوها هبلت عليهم، قالت لي ملاح للغطاء، هادو شغل ملاح للشتا وتتغطاو بهم مع كوفيرطه صاي تتفاو. فاني المخاد هادو فاني زوج لواقيل 50,000 normalement قال لي لواقيل، والله ما نكذبش عليكم على ال prix ما نقولكمش. المهم انا بغيت نوري لكم les modèles وصوالح شكاين كاع في la foire، وانتوما كي تروحوا باينة بلي تقسوا اللي تعجبكم تشروها واللي ما. فاني هادوك الشابين فاني couettes بال كلشي بربع مخاد وبالدرا تاعه، فاني كاين كلشي كاع les modèles و les couleurs، فاني شابين بزاف، فاني عجبوني. بغيت نحل لكم فاني هذه تشوفوها، هذا الريش هذه الهيدوره هذه. شوفوا البنات هذو فاني الدراوات هذو فاني شابين، هذو صح المخاد راني نتلمس في الريش قلت لها الحنان. شوفوا البنات ايا وفاني داك نديكم من جهة قلت لكم هذوك تاع les زور تاع الصاله زعما بنوريهم لكم داك تشوفوهم كي دايرين. هذه ما على باليش هي، انا حليتها شفتها بصح ما سقسيتش تاعش والله ما على بالي. عندكم فاني هذيك couettes بها بالمخده تاع الدراري صغار كيما نقولوا حنا، فاني شابين. راني صورتكم زعما من كل شي زعما شوي شوي شوي. ها امي نوريكم فيهم. ها شنو هذاك البيج ما بغات هذا ال grenat، قالت لي هذا ال grenat عجبني. وكاين هذا قال لي يسموه يقوله moucheté،. هذا يقولوا له moucheté لو كنت تشوفوا فيه. وهذوك الكورونا قال لي كاين ثلاثة فيهم في الكورونا، زعما كل واحد والموديل تاعه، وهما كاع كورونا. شوفوا البنات كاين هذا الموديل بصح شايله، شوف كي جاي من تحت، جاي شغل تاع الشبكة ولا ما على باليش، وهذاك جاي كاع طويل simple normal. وكاين هذا ثاني، هذا شباب، هذا شباب بزاف، بصح ما بغات الاخر هذاك اللي تلمس فيه وتعاود. هذا بغاتو، قالت لي هذا عجبني بزاف. قلت لكم قال لي 300 mille، زعما تجي تفهمنا وحده منا، قال لي 300 mille يديروا. شابين البنات والله شابين. ايوا عجبوني هادو تاني تاع الشنابر، les ors تاع الشنابر تاع الدراري كيما كنتو تشوفوا البنات. لكن سماني قابله تليفون ونحل لكم بالسيف، زعما ما لقيتش شكون اللي يحل لي لهنا les ors. mais رجت بيه هنقعدي. كيما كنتو تشوفوا كاين في ال rose، كاين في ال bleu، فاني على حساب ال chambre تاع ولادك ولا بناتك، زعما كيفاش كي خادمتها لهم. وهادو فاني ما عجبوها اللي صورتهم من قبل، شوف شابين، كاين في ال rose، في ال marron، في ال gris، في ال bleu. البنات انا عجبوني هادو ثاني، تشوفوا البنات انا عجبوني هادو الطابيات. هاد الطابيات normalement يقولوا لهم تاع الزربيه، normalement يقولوا لهم تاع الزربيه، والله ما على بالي. المهم على بالك قالوا لي، قال لي كبار، سقست على المتر قال لي فيهم 3 مترات لا واقيلا على زوج ونص، normalement قال لي 3 مترات على زوج ونص. المهم ها حاجة كيما هكا، ويديروا البنات 360. انا عاقلة على ال prix parce que كيعجبوني بزاف، عقلت على ال prix. قال لي يديروا 360. بصح شوفي شابين البنات. وفاني تبغي تشوفي كاين motif ميرا لها بركة مسحني بالباب، كاين les motifs لي فيهم في ال marron، كاين فيهم الكورونا، كاين فيهم ال bleu. زعما على حسب ما تكون عندك هكا مثلا مش كي مفرشه في الدار ولا تشري هذا ال tapis. انا عجبني بزاف، شباب شباب والله عجبني. ايا ومن هذه الجهة فاني تاع النابخوات، ايا وعجبني فاني هذا ليزار تاع الطاقة تاع الكوزينة، شغل جاي خفيف مليح الصيف. شوف شابين البنات فاني هذو les napperons، هذو كاين بزاف يديروهم فوق la coiffeuse، فوق table de nuit، كاين تاع الماريو الداخل تاع les étages تاع الماريو. ومنا كيما كنتو تشوفوا فاني les ors هذو كاع تاع الكوزينة كيما كنتو تشوفوا فاني انواع واشكال، كل حاجة تعجبك والله العظيم. تكلي على دراهمك وتصدامك عمري تصدام وروحي، هذا ما كان كلش كاين في la foire اللي تحوسي عليها تلقايها. عندكم هذا فاني صورتها لكم على الجهة البرانيه كيما نقولوا حنايا، شوفوا شباب بزاف، هذا فاني عجبني والله لا عجبني. كاين هذا اللي جاي marron foncé، وكاين هذا البيج. ايوا عجبوني البنات العرايس اللي باغيين يتزوجوا ولا عروسه جديدة normal، عروسه جديدة ماني تقدر تشريها. شوفوا كي شابين البنات هذا الطابليات، تشوفوا من الداخل جاي نيلو، من برا normal الاخر كتان كيما كنتو تشوفوا البنات. فاني شابين عجبوني. رجعت انا دوك النابخوات عجبوني. ايوا ما راهي قابضت لي مسكينه ديك الطابليه وتقولي صوري لهم. هنا بنتي سايطه تقول موسيقى في la foire، هي قاعدة تصفق قاعدة تصفق وترقص تاع les jouets كي تشوفوا. صورتها وقلت نشاركها معكم normal. وهنا فاني هادو الطابيات les cendriers normalement كاع فاني شوف شابين البنات تاع شنابر تاع hall صغير تاع فاني شابين. بصح شايله ما في الحق قلت لكم ما جبت لكمش les prix، نتوما كي تروحوا تشرو زعما تعرفوا les prix شحال. وهنا فاني دخلت عند الحانوت تاع ال fantaisie، اي قلت لما لبسيتو هذه باش نصورها في يدك كيفاش تبان. شوفي شابي هذه، قال لي البنات 100 mille. هيا بصح شايله ما سقسيتش كامل على les prix. شوف كاين انواع، شوف كاين les bracelets، كاين esclavettes، كاين كلش مسيبعات، سناس، les parures تاع العراس كيما نقولوا حنا تاع بلايز، الخواتم، مناقش، كلش كاين، les gourmettes، كلش كاين. بصح شايله ولدي غبني ولا يبكي يبكي وما خلانيش نصور. هيا خرجت كيما كنتو تشوفوا فيا. بصح ان شاء الله لا عاودت رجعت غادي ندير لكم فيديو spécial الى ال fantaisie، نسقسيه على كلش كاع الاسوام ونوري لكم كاع les modèles اللي عنده. عجبوني انا فاني هذو تاع الفضة، فاني شابين بزاف البنات. السناسل هذو الرقاق تاع الفضة فاني شابين، ها تاع شيله تاع زبات تاع شي زعما ملاح. وهنا صاي بعد ما جيت للدار درت لكم دوره زعما مليحة في la foire ياه. هنا بعد ما جيت للدار بان لكم المشتريات تاوعي اللي شريتهم، زعما ما شريتش حاجة كبيرة، شريت صوالح خفاف اللي كانوا خاصيني زعما للدار. شريت هذيك اللي تعوقت لي تاعي وتكسرت، شريت وحده. وشريت هذه فاني وليت كي نبغي نقطع العجين ولا شي نقطعه بالخدمي وكاع فاني شريت وحده. وشريت هادو القوابس فاني صغار نبغي ندير فيهم كاش حاجة هكا ماكله تبقالي ولا حمص ولا اي حاجة. يجوا فيها البنات هذه 4 ولا 5، نسيت والله ما على بالي نسيت، يجوا فيها المهم 4 ولا 5. شوف تجي من الصغيرة الصغيرة حتى الكبيرة، مثلا الصغيرة صغيرة قادر ديروا فيها الثوم، ديروا فيها اي حاجة. وشريت فاني وحده هذه تاع السلاطه ولا فاكهة مثلا كي تغسلوها ولا. ثاني في هذه la couleur عجبتني على حساب هذوك القوابس الصغار porte-manger هذوك. ايا وشريت ثاني هذوك bassines ثلاثة parce que كانوا خاصيني bassines، كنت العام دروني نغسل في ديك الباسينه الزرقاء حتى لي مشيت قلت لي بهاد عمري كاش نهار طفله ولا واحدة من المتابعين تنطق وتقول لي حاولي بدلي ديك الباسينه الزرقاء والله العظيم. هيا رحت شريت ثلاثة، خطره هذاك نحط لكم واحدة، خطره زرقاء، خطره حمراء، خطره rose. هيا وشريت هذا البيدو. في الحق مشي انا شريت هذا البيدو، ما شريته parce que قالت لي غادي ندير فيه الطعام normalement ولا الفرينة والله ما على بالي. المهم شريته 40 mille هذا البيدو. ويا وانا شريت هادو السخايف، تعرفوني نبغي السخايف، انا نبغي السخايف اكثر من بنتي ميرا المسكينة. هيا وصاي هادو هما اللي شريتهم. بغيت انا نحلهم لكم زعما تشوفوا كاع القوابس اللي كاين ومن بعد بطلت. هيا وهنايا فاني شريت هذا الطابع، وشريت هادو السرابيت كانوا خاصيني، وشريت تقاشر لبنتي ميرا. ونقول لكم هنا البنات الى عجبتكم الجولة نقول لكم ما تنساوناش les j'aime. في فيديو جاي ان شاء الله نقول لكم مع السلامة.